السلام عليكم ورحمة الله. في كل مرة نتحدث عن خبث أعداء الإسلام يقفز فورا من داخل وسطنا نحن المسلمين من يردد كلماتهم كالببغاء وبالسخرية من نظرية المؤامرة، وكأن العالم كله يتقدم والإلحاد وصل إلى القمر ولا يكترث لنا، والملحدون العرب غير مهتمين أصلا بمناقشة الإسلام ولا بتغيير أي شيء فيه. طيب، سأستعرض في هذا الفيديو بعض مظاهر هذه البراءة ونعلق عليها. سنبدأ الآن مع الدكتور سيد القمني اللي كان يسمي نفسه مفكر إسلامي، والذي وصف نفسه أيضا في مناظرة تلفزيونية سابقة مع الدكتور خالد الجندي بأنه عالم جليل، وتحت هذه الألقاب نشر عدة كتب تطعن في الإسلام نفسه، وكأنه المسلمين منتظرين حتى يقدم نفسه على أنه عالم جليل من داخل الإسلام وينقض هذا الإسلام من داخله. أنتم تعلمون أني نشأت في بيت يحفظ ويرعى محارم الدين، وأني مسلم صحيح الإسلام، وأني أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. طبعا هو بعد ما انفضح بدأ يخفف من ادعاءاته، لكن مع ذلك ما زال حتى الآن مصر على النفاق بطريقة عجيبة. يعني بين أقرانه وأمثاله يعترف بصراحة بأنه يظهر الإسلام ويبطن الكفر، وبنفس الوقت ما زال بيقول أنه يفعل ذلك نفاقا. عايز أقول لكم بلاش الخطاب الواضح الصريح المباشر. هم ألأم من إبليس. لا بأس إن احنا يكون عندنا بعض الأبلسة الخفيفة كده. طبعا هو كان عم يقصدنا نحن المسلمين اللي عنا هذا الخبث، لكن بنفس الوقت عم يعترف بالأبلسة. ولو احنا ما بنحبش نكون أشرار على الإطلاق، لكن حتى يستمر الصوت. انت خايف ان الصوت يتم القضاء عليه خالص. بالضبط. يعني هم مش أشرار أصلا، لكنهم مضطرين، ولأنهم خايفين على أنفسهم وهذا حقهم. يعني نحن ما بنطالبهم حتى يضحوا بحياتهم أصلا في سبيل الإلحاد. يعني حتى اليوم أنا بقول والله أنا مسلم. أخبرك إزاي؟ وخليني أشرح المسألة دي. يا ريت يا ريت يا دكتور. أنا عايز أقدم الطريقة دي نموذج للي عنده استعداد يتفتح ويقراك ويقرا غيرك ويشوف احنا بنقول ايه وده بيقول ايه، ويستطيع ان يفرز بين الآراء المختلفة، انه يقبل على الفهم. ما ينفرش ويبعد. طبعا أنا قطعت كلام الدكتور في النهاية لأنه عم يخرج عن الجواب اللي كان عم يطرحه، وبيبدأ بتفصيل رؤيته الإلحادية، وباختصار هو عم يقول إنه هدفه من كل هذا النفاق هو هدايتنا نحن حتى نفكر بالعقل ونترك الإيمان والدين. يعني هو مو بس عم يعمل هالشي حماية لنفسه من الاضطهاد ومن القتل، وإنما لتغيير آرائنا نحن. وطبعا أبسط رد على تهمة ضرورة النفاق لحماية النفس إنه الشاب هذا اللي قاعد قدامه عنده قناة على يوتيوب شغلتها فقط نشر الإلحاد وإخراج الناس من دينهم. طيب، هل سمعتم عن العلاج بالصدمة؟ العلاج بالصدمة مصطلح موجود بعلم النفس. بيلجأ الطبيب في بعض الحالات انه يصدم المريض بالفوبيا او الرهاب بانه يحطه فجأة في مواجهة مخاوفه. بخمسينات القرن العشرين الدكتور دونالد هيب طبق تجارب على مرضاه بحرمانهم من الحواس الخمس، لكن النتائج كانت مرعبة فأوقف التجربة لما اكتشف خطرها. وبعدين في أطباء آخرين استخدموا نتائج هي التجارب وبرعاية CIA كما يقال للوصول إلى غسيل الدماغ لدى بعض المرضى ثم المعتقلين وتغيير أفكارهم. يقال أيضا أنه مدرسة شيكاغو الاقتصادية استفادت من فكرة الصدمة لتطبيقها على الشعوب بشكل عام بهدف نشر النظام الرأسمالي في العالم كله. وهكذا نشأ نظام رأسمالية الكوارث اللي بيعتمد على استغلال أو صنع كارثة بحيث يقدم للشعب المنكوب النظام الرأسمالي كبديل، وهذا ما شرحته الكاتبة نعومي كلاين في كتابها المشهور عقيدة الصدمة. لكن الطريف أنه كتير من أعداء الإسلام عندنا نحن العرب واللي ما عندهم أصلا لا خبرة بعلم النفس ولا الاقتصاد ولا السياسة، وبالكاد تراهم مشغولين بنشر فيديوهات تجمع بين التدخين والسعال على يوتيوب مع ترديد شبهات المستشرقين. هؤلاء يزعمون أنهم عم يستخدموا هذا العلاج بالصدمة لإنقاذ المجتمع المسلم والمتدين من التخلف اللي هو متورط فيه. المضحك أنه هؤلاء وجدوا في هذا الشعار ضالتهم لتبرير التجديف والاعتداء على الإسلام والسخرية من الدين ومن أهل الدين. يعني تقريبا ما سمعت أو قرأت لأي ملحد عربي سواء كان مفكر كبير أو أستاذ جامعي أو ولد صغير شغال على يوتيوب إلا ووجدته يكرر نفس الشعار، وهو العلاج بالصدمة، كأنه هذا الشعار هو الرابط اللي يجمع هؤلاء الناس، تماما كما تجمعنا نحن المسلمين شهادة التوحيد. وهذا دليل إضافي على أنه فكرهم وحياتهم كلها قائمة على الإنكار والجحود، على نفي الإيمان والدين. يعني الإلحاد أصلا هو فكر طفيلي لا يقوم لوحده،
يحتاج إلى وجود دين ليقوم على إنكاره والإساءة إليه فقط. وانتوا بتعتمدوا اسلوب الصدمه، ودي طريقتي بالمناسبه. اكيد. ليه تريد كسر عشان ما أهمية هذا؟ غيرك بيقول لك نحن مرتاحين مش عايزين. لأن التغيير بيحصل لما يكون في تعليم. أوكي، لما أنت بتحب تغير حاجة لازم تعرف الحاجة دي، والمعرفة بتكون يا إما واحد يجي يفهمك 1 2 3، ودوت مش موجود في الإعلام عندنا، فيش واحد بيطلع يتكلم ويناقش في الأمور دي بحرية، يا إما بالصدمة. هي الفيديوهات اللي عم ينزلها على يوتيوب بما فيها من فضائح وأكاذيب وتضليل، هل هي من النوع التعليمي اللي بتفهم الشباب 1 2 3؟ مثال آخر هو الدكتور حسن حنفي. أنا ما حأتهمه بالإلحاد ولا بالكفر، لكن عدة باحثين مختصين سبقوا أنه كتبوا عن استحالة أنه يكون هذا الإنسان مسلم، طبعا بناء على كتاباته، لكن طبعا هو دائما بدافع عن نفسه كالعادة وبحيلة التأويل أنه أنتم مو فهمانين عليه. هذا مش موضوعي، أنا مالي مهتم أصلا بالحكم على عقيدته وعلى دينه، حأستشهد فقط ببعض المواقف المماثلة لما سبق، والمثال مقتطف من مداخلة لحسن حنفي في ندوة بعام 2003، وعدة مصادر نقلت كلامه بالنص بما فيها جريدة أخبار الأدب. كان حنفي عم يحكي في ندوة عن صديقه نصر حامد أبو زيد، وكلاهما من نفس المدرسة. يقول حنفي بالنص: أبو زيد قال أشياء كنت أتمنى أن أقولها، ولكن ربما استخدامه لآليات التخفي حال بين فهم ما أردت أن أقول. نحن مجموعة من الأفراد، لو اصطادونا لتمت تصفيتنا واحدا واحدا، ولذلك أرى أن أفضل وسيلة للمواجهة هي استخدام أسلوب حرب العصابات. اضرب واجري، ازرع قنابل موقوتة في أماكن متعددة تنفجر وقت ما تنفجر. ليس المهم هو الوقت، المهم أن تغير الواقع والفكر، ولذلك يسمونني المفكر الزئبقي. يعني تصوروا بالله عليكم لو مسلم أو داعية أو شيخ أو مفكر إسلامي قال هذا الكلام، وصف نفسه بأنه مفكر زئبقي، وأنه يخفي وراء دعوته الظاهرة شيء ما في الباطن، شو كانت الناس حتحكي عليه؟ طيب حتى ما تكون الحلقة كلها جدية، رح نختم بشوية كوميديا حتى أترككم مع ابتسامة. بالصدفة وجدت على يوتيوب ملحد مسكين، وعلى أساس أنه بده يطرح فيه بعض انتقاداته للقرآن حتى يقنعنا أنه هذا ليس كلام الله. شو هالتخلف هذا؟ أو سورة المائدة من الآية 57 مثلا: أيها الذين آمنوا لا تتخذن الذين اتخذوا دينكم هزؤا. على أساس يعني ما قاعد أحث على الطيبة والحب، ما قاعد يحث على الجمال والراقي. المفروض يقول يا أيها الذين آمنوا، حتى لم يمكن أو لم يؤمن بكم فأعطوه حبا وجمالا وروعة واغفروا لهم. هاي المفروض. طبعا الآية تقرأ هكذا: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. يعني رب العالمين عم يقول للمؤمنين لا تتخذوا اللي عم يتمسخروا على دينكم، ودينكم هو هدف وجودكم أصلا، لا تتخذوهم أصدقاء، لأنه أصلا أي واحد يسخر من شخصنا أو من شكلنا أو من آبائنا وأمهاتنا مستحيل ناخده صديق، والدين أهم من كل هذا. لكن صاحبنا الرومانسي بده يتمسخر على الدين وبعدين نعطيه حب وجمال وروعة. شو بدي أقول إذن اللي ما عنده غير السخرية الوقحة والعلاج بالصدمة؟ بقول لك إيه؟ أيوة أنا ملحد على فكرة. أهلا وسهلا. بقول لك أنا ملحد. ألف مبروك يا سيدي. عبيط ده ولا إيه؟ يا عم بقول لك أنا ملحد، أنا ملحد. أيوة يعني عايز إيه؟ ألو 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 أنا ملحد. أنت ما بتلحدش ليه؟ وأنت مال أمك؟ مال أمك أنت؟ ودي كمان. طب استنى أصورها سيلفي، استنى أيوة. بس يا جماله. يا عم ما